السلام عليكم ورحمة الله. فيديو جديد، هنبدل البطارية لساعة ابل واتش سيريس 5 وهنبدأ خطوة خطوة مع بعض. معنا المادة اللي هي 833. المادة ديت بستخدمها علشان بتفك الاستيكرات واللزق بتاعة الساعات والشاشات. هنبدأ نفك واحدة واحدة. طبعا انا بشتغل بستيكر خفيف جدا بدخله ما بين الشاشة وما بين الجسم بتاع الساعة، علشان الشاشة بدون براغي، الشاشة ملزوقة لزق حراري، وابدأ اخد لفة رايح جاي كده لغاية ما اللزق يفك معايا. ما تستعجلش وانت بتفك الشاشة عشان الشاشة ضعيفة ما تنكسرش منك، وعلشان تحافظ على الكيبل بتاع ال 3D تاتش اللي هو موجود في تحت الشاشة. طبعا انا بحاول دلوقتي ان انا بشوف ان هي خلاص بدأت تفتح معايا، وبعدين بنزل برضو ال 500 و 833 بشتغل بيه برضو بنفس الستيكر. هو ستيكر خفيف جدا عشان يدخل ما بين الشاشة وما بين الساعة. طبعا هو انت بتفك بكل بطء، انا مسرع الفيديو، ما تستعجلش وانت بتشتغل في الساعات بالذات. لو استعجلت هتخسر الشاشات، والشاشة غالية، يعني الشاشة قيمتها تقريبا 70% من قيمة الساعة، فما تستعجلش واشتغل براحتك جدا جدا. طبعا انا بشتغل بالكتر الصغير ده عشان بس كل شوية يساعدني في ان انا افك الشاشة. لو لاحظتوا الشاشة بدأت تفك معايا وانا شغال. طبعا الكيبل بتاع السري ده تاتش اللي هو موجود بين الشاشة والساعة بيكون ملزوق في الشاشة، فانا بشتغل ببطء علشان ما اقطعش الكيبل ده وعشان افصله عن الشاشة واحدة واحدة وبراحتك، ما تستعجلش. استخدم مادة ال 833 هتساعدك في الفك. انا شغال بفك الكيبل واحدة واحدة علشان ما يتقطعش، عشان لو اتقطع ممكن ما تحصلش السبير بتاعته، او يكون في صعوبة ان انت تحصل السبير بتاعه. شايفين الحمد لله فكيتها وفكينا الكيبل ورجعناه في مكانه. هنبدأ دلوقتي ان احنا نفك الشاشة طبعا معمولة بكليبسات ومحطوط فوقها استيكر الاسود اللي انتوا شايفينه ده. هبدأ بالجفت كده افك واحدة واحدة، واحاسب ان انا ما اعملش اي تلف في اي بنات، في بنات الشاشة او اللي بيركب فيها الشاشة. واحدة واحدة بفك الاستيكر الاسود ده، بخلصه كله واحدة واحدة، وبعدين هبدأ افك الشاشة علشان نبدأ نفك البطارية ونبدأ نركب البطارية. هنحط برضو المادة 833 عشان تفك الكيبل الملزوق في الشاشة، وهنبدأ نطلع البنات بكل بطء. طبعا في كليبسات هنا بفكها، انت تفكها باي بلاستيكة، ولو حد عندك صبعك طويل شوية ضفر تفكوا بيها. دي الشاشة فكيناها. طبعا في هنا برغي موجود في الجنب، هفكه اول حاجة وبعدين هفك الكيبل بتاع ال 3D تاتش، هيكون المكان بتاعه هنا، هفكه علشان ما يتقطعش وانا بطلع البطارية. وهشتغل دلوقتي اطلع البطارية. فكيت الكيبل من الكلابس بتاعه، وابدأ دلوقتي ان انا احط المادة 833 احطها تحت البطارية، واسيبها يعني 30 ثانية ولا حاجة، وهبدأ افك البطارية يكون اللزق فك من عليها. دلوقتي سبتها مدة 30 ثانية تقريبا، وبعدين هبدأ افك البطارية بشويش وانت بتفك، ما تستعجلش، دايما شغلك يكون بدون استعجال. الحمد لله فكينا البطارية واللزق موجود تحت زي ما هو. هنفك المسمار بتاع البطارية، وفي حديدة موجودة فوق البطارية عشان تحافظ على الكيبل. وفكينا الكيبل، ودي البطارية القديمة، وهنبدأ دلوقتي ان شاء الله نحط البطارية الجديدة. بطارية طبعا جديدة، بطارية طالعة من ساعة تانية اصلية وكالة، ركبناها وهنشيك الساعة. ما تستعجلش زي ما قلت لك، حاول انت تكون بطيء في شغلك علشان ما يحصلش معاك اي تلف، لان الكيبلات بتاعت الساعات والشاشات بتاعتها دقيقة جدا.
هنركب، شايفين بكل بطء. حاول انت ما تستعجلش ان انت تدخل الكيبل بتاع الشاشة بقوة. لو دخلته بقوة في البنات دي ممكن يحصل فيها تلف في طرف واحد فما تشتغلش معاك. دلوقتي ركبنا الشاشة والحمد لله الشاشة اشتغلت. وهنجرب دلوقتي التاتش بتاع الشاشة. جربنا التاتش، كل حاجة شغالة تمام، والشحن كمان الحمد لله 100%. هنبدأ دلوقتي اللي احنا نقفل البطارية والشاشة. هنرجع الحديدة دي مكانها ونركب المسمار اللي فوق البطارية. الحاجات البسيطة ديت يعني بتحافظ على شغلك وترجع كل حاجة زي ما كانت. اللزق انا بشوفه لقيت اللزق زي ما هو، وان شاء الله يمسك تاني زي ما هو. ونركب المسمار اللي هو بتاع الكيبل بتاع ال 3D تاتش، ركبناه. دلوقتي هنركب المسمار بتاعه وهنبدأ نلزق الشاشة من جديد. دلوقتي ربطنا البرغي. احط المادة 7000 اللي هي اللي هي البي 7000، نحطها على الحواف كلها. وهبدأ اقفل الشاشة، واكون برضو وانا بطبق الشاشة ما اضغطش عليها بقوة، بكل بطء وانت بتضغطها عشان ما يكونش في اي حاجة. وتشيك تشيكة اخيرة وهننضف تنظيفة، وبعدين احط لها الربر او الاستيك علشان يمسك الشاشة، واسيبها لمدة ساعة وان شاء الله هترجع معاك 100%. ربنا يحفظكم وتشرفوني بالاشتراك والاعجاب، ولو في اي تعليق اكتبوه لي. ربنا يحفظكم.